السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه السلسلة الجديدة اللي غادي نخصوها لتعلم لوغتوغراف. وكيف ما كتعرفوا فإن لوغتوغراف هو واحد مجموعة ديال القواعد اللي كتورينا كيفاش نكتبوا بطريقة صحيحة. في هذا الدرس غادي نتعلموا كيفاش نكتبوا الكلمات اللي فيها بحال هاد الأصوات س، سي، سا، صو، سو. إذن بلا ما نطول عليكم نبداو. لكن قبل ما نبداو هذا الدرس كنتمنى انكم تكونوا كتوفروا على الاقل على دفتر باش تحاولوا تكتبوا هاد الدروس اللي غادي نعطيكم، وغادي يكونوا مع هاد الدروس بزاف ديال التمارين اللي غادي تنفعكم بزاف. اذا كنطلب منكم انكم تخصصوا واحد الدفتر او على الاقل واحد المذكره باش تسجلوا فيها الدروس اللي غادي نعطيكم، لانها غادي تكون دروس تفاعليه. الدرس ديالنا اليوم غادي نبداوه بواحد النص قصير نحاولوا نقراوه ونفهموه. اديو فاكانس، وداعا للعطلة. أديو كورس فول أبيسيكلات، وداعا للسباقات المجنونة الحمقى. فول كورس فول أبيسيكلات، على الدراجة على البيسيكلات. و جو ديستانسي، فين كنت كنسبق. جو ديستانسي، فعل ديستانسي هو تجاوز. تو لي غارسون دو فيلاج، كل الدراري ديال الفيلاج ديال القرية. أديو لونغ بروموناد سو لو سيال بلو، وداعا للنزهات للمساريات الطويلة. لونغ بروموناد سو لو سيال بلو، تحت السماء الزرقاء. إذا هنا كاين واحد الكلمات مكتوبين بالقرا بخط مضغوط: فاكانس، ديستانسي، غارسون، سيال. غادي نحاولوا ندرسوهم. السؤال الأول: Comment prononce-t-on les trois dernières lettres du mot vacances؟ كيفاش كنطقوا الحروف الثلاثة الأخرى ديال الكلمة vacances؟ كنطقوها vacances. س، كنلاحظوا أن لو سي كتنطق بحال اللي كاين تما واحد الحرف اس. كنطقوا vacances س بحال اللي كاين تما حرف اس. غادي نديروا نفس الحاجة بالنسبة للكلمة بيسيكلات وسيال. بيسيكلات، سيال. كذلك السي هنا كتنطق بحال حرف اس. بيسيكلات وسيال بحال الا كاين تما حرف اس. اذا الحاجه اللي كنستنتجوها هو ان امام الحروف او و اي و ايغريك، او اي و ايغريك، لو سي، الحرف السي se prononce comme un s. فاش كيطلق لنا الحرف السي مع الحروف او اي ايغريك، السي كيتنطق بحال حرف اس. اذا القاعده واضحه. دابا غادي نمشيو للكلمتين ديستانسي وغارسون. لاحظوا معايا ديستانسي وغارسون. شنو درنا تحت الحرف السي هنايا وغارسون هنايا؟ شنو درنا تحت منهم؟ درنا بحال واحد الكروشي. هاد اللعيبه هادي كتسمى سيدي، اون سيدي، كتجي تحت السي. علاش كنديروها؟ كنديروها باش الحرف السي يتنطق كاس قدام الحروف ا او و او، لانه في الاصل السي فاش كتلاقى مع ا ولا او ولا او كتنطق بحال كا. باش نردوها كتنطق بحال حرف اس كنزيدوها هاد اللعيبه هادي اللي كتسمى سيدي، اون سيدي. إذن ce qu'il faut bien retenir اللي خاصكم تعقلوا عليه مزيان. القاعدة رقم 1، règle numéro 1: devant A, O, U, il faut mettre une cédille sous le C pour le faire siffler. Il faut mettre une cédille sous le C pour le faire siffler. قدام الحروف A, O, U خاصنا نديرو سيدي إلا بغينا نطقوها كحرف اس. إكزامبل، أمثلة: لا فاساد. إلا ما كانش لا سيدي غادي نطقوها فكاد، وهذا النطق خاطئ. إذا في الكتابة
كنزيدو لا سيدي. لو ماسون. جي aperçu. جي aperçu. وباش نتمرنوا مزيان على هاد لا سيدي كنقترح لكم بعض التمارين. التمرين الاول كيقول lisez les mots suivants، يعني قراو الكلمات التالية. وقفوا الفيديو قراوهم بشوية، من بعد كملوا الفيديو وشوفوا كيفاش انا غادي نقراهم. الكلمة الاولى لا سيدي. لا سيدي هي هذيك الكروشي اللي كنديروها تحت السي باش تنطق السي قدام ا و او يو. لا بالونسوار. لا بالونسوار. لا بالونسوار هي الأرجوحة. لو غلاسون. لو غلاسون. غلاسون هو قطعة ديال الثلج. جي reçu. جي reçu يعني توصلت. لا ceinture. لا ceinture يعني الصمتة. لو cidre. لو cidre. لو cidre هو عصير التفاح. لو cendrier. لو cendrier هي الطفاية. جي aperçu. جي aperçu هي شفت ولا لاحظت. لو commerçant. لو commerçant أي تاجر. لا cible. لا cible يعني الهدف. لو poinçon. لو poinçon أي اللكمة. لا gerçure. لا gerçure. gerçure هي التشقق، مثلا كيكون شي تشقق في الجلد كنسميوه لا gerçure. لو tronçon. لو tronçon. لو tronçon هو شي قطعة مقطعة بشي حاجة، شي طرف. tronçon. لا façon طريقة. لا façon. لو signe. لو signe هو طائر البجع. اذا كيف ما كتلاحظوا السي الا بغينا نطقوها كحرف اس قدام الحروف ا او و يو خصنا نزيدوا لها لا سي دي. الا كانت قدام الحروف او اي او ايغريك كتنطق كحرف اس. التمرين الثاني copier les mots suivants en mettant une CD sous les C qui siffle. يعني غادي تكتبوا هاد الكلمات عندكم، بعدها غادي تحطوا لا سي دي تحت سي اللي كتسيفلا، يعني كتنطق كحرف اس. عندنا مثلا جو لون كنقولوا جو لونسي، هنا سي مع ا خصنا نطقوها كحرف اس، اذا خاصنا نزيدوها لا سي دي. جو لونسي. لو كاتالوج، هنا هاد الكلمة كتنطق كاتالوج. لو كوكون. لو كوكون. نو لاسون. نو لاسون هنا الفعل لاسي يعني اتاشي لصق، اذا غادي نزيدوها لا سي دي. تو تراسي، هنا سي قدام ا غادي نزيدوها لا سي دي. لو فلوكون. لو فلوكون خليوها كما هي. لا كافالكاد. لا كافالكاد. il effacé. il effacé غادي نزيدوها لا سي دي. لو كاري. لو كاري خليوها كيف ما هي. nous forçons. nous forçons هنا لو فيرب فورسي، هنا السي مع او خصنا نطقوها كاس، اذا نزيدوها لا سي دي. لو cultivateur. لو cultivateur. لو limaçon، هاد الكلمة كتنطق لو limaçon، اذا نزيدوها لا سي دي. ننتقلوا للتمرين الثالث. التمرين الثالث كيقول complétez les mots inachevés en ajoutant c او c سي دي، يعني غادي نكملوا الكلمات الناقصة les mots inachevés غادي نزيدوهم سي ولا سي سي دي، سي مع لا سي دي. لو maçon bâtit un mur، يعني البناي بنى حيط.
إذا هنا غادي تكون عندنا سي سي دي. لا نيج tombe en gros flocons، يعني الثلج كيطيح بواحد الحبات كبار. لي فلوكون هما الحبات ديال الثلج. إذا هاد الكلمة فلوكون غادي نزيدو لها سي، لأن السي مع أو كتنطق كو. فلوكون. J'ai aperçu la mer. J'ai aperçu la mer، يعني شفت البحر. هنا غادي نزيدو سي سي دي. Le commerçant est aimable avec ses clients. Le commerçant est aimable avec ses clients، يعني التاجر محبوب مع الزبناء ديالو. هنا le commerçant هاد الكلمة هادي غادي نزيدوها سي سي دي. J'ai reçu une lettre de mon camarade. تلقيت واحد الرسالة من الصديق ديالي. camarade سي مع أ كتنطق كا، إذا غادي نديرو سي وماشي سي سي دي. ننتقلوا دابا للتمرين الرابع والأخير. هذا التمرين هو على شكل إملاء. غادي نفتح عليكم بعض الكلمات، انتبهوا للكلمة كيفاش كنطقها وحاولوا تكتبوها بشكل صحيح. الكلمة الأولى لا فاساد. لا فاساد. لا فاساد. لا فاساد. لا cerise. لا cerise. La cerise. La cicatrice. La cicatrice. La cicatrice. 5. 5. 5. 50. 50. 50. La citerne. La citerne. La citerne. Le citron. Le citron. Le citron. Le citron. La balançoire. La balançoire. La balançoire. Le glaçon. Le glaçon. Le glaçon. Le limaçon. Le limaçon. Le limaçon. Le maçon. Le maçon. Le maçon. Le tronçon. Le tronçon. Le tronçon. J'ai aperçu. J'ai aperçu. J'ai aperçu. J'ai aperçu. La gerçure. La gerçure. La gerçure. Le cygne. Le cygne. Le cygne. Le cygne. صافي هادو هما الكلمات اللي كاينين. لا فاساد. لا سوريز. لا cicatrice. 5. 50. La citerne. Le citron. La balançoire. Le glaçon. Le limaçon. Le maçon. Le tronçon. J'ai aperçu. La gerçure. لو سيني. اذا هما هادو الكلمات اللي فتيت عليكم. حاولوا تصححوا الاخطاء ديالكم. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس. نتلاقاو الدرس الجاي.